الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. في لقاء اليوم نبين حكم المتاجرة في واحدة من أهم أدوات الأسواق المالية، وهي عقود المستقبليات أو ما يعرف بالفيوتشرز. أصبحت عقود المستقبليات من أبرز أنواع المعاملات الجارية في الأسواق المالية العالمية، لا سيما في البلاد الغربية، وتكونت لها بورصات مستقلة يتعامل فيها ملايين الأفراد بمليارات الدولارات، حيث تعتبر العقود المستقبلية أو عقود الفيوتشرز نوع من أنواع المشتقات المالية المدرجة لدى شركات التداول المرخصة. حديثنا هنا سيكون عن حكم التداول في عقود المستقبليات أو الفيوتشرز في أسواق التداول المنظمة. المقصود بها هنا هي البورصات، وليس ما يتم تداوله على منصات الإنترنت غير الخاضعة للرقابة والتنظيم. يمكن تعريف عقود المستقبليات أو الفيوتشرز بأنها عبارة عن اتفاقية بين البائع والمشتري لشراء أو بيع أصل ما في تاريخ مستقبلي يتم تحديده مسبقا وبسعر متفق عليه بين الطرفين. قد يكون هذا الأصل سلعة أو مؤشر أو عملات رقمية وغيرها من الأصول المالية، حيث يوافق أحد طرفي العقد على شراء كمية محددة من الأوراق المالية أو السلع، ويكون الاستلام في تاريخ محدد، ويوافق الطرف البائع في العقد على تقديم هذه السلعة أو الأصل المالي للمشتري. هي إذن تتضمن بيع سلعة أو ورقة مالية أو مؤشر على أن يكون القبض في تاريخ لاحق. صفة هذه العقود شبيهة بعقد السلم المعروف في الفقه الإسلامي، لكنها تختلف عنه في وقت تسليم المال، والأرجح أن هذه الصيغة أو الصفة قديمة حتى في الغرب، لكنها لم تظهر كأداة للاستثمار والمضاربة في سوق منظمة إلا في أواخر القرن التاسع عشر في المنطقة الزراعية في الولايات المتحدة آنذاك، وهي الغرب الأوسط. كان الغرض منها هو تحقيق الاستقرار في أسعار السلع الزراعية بطريقة يستفيد منها الفلاح والتاجر. بدأت في بدايتها بالقمح، ثم انتهت بكل أنواع السلع والأدوات التي يمكن أن تباع وتشترى. فيمكن أن يقال إن سوق المستقبليات أو الفيوتشرز هي المكان الذي تلتقي فيه رغبة البائع بائع السلعة مثل الفلاح الذي يتوقع أن سيكون لديه 100 طن من القمح بعد 9 أشهر، لكنه يرغب في ضمان وجود مشتري لها، ورغبة المشتري الذي يتوقع أنه سيحتاج إلى القمح بعد 9 أشهر ويرغب في شرائه من الآن، ولا يحتاج أي واحد منهما سواء البائع أو المشتري أن يلتقي بالآخر في أسواق البورصة، إذ كل ما في الأمر أن يشتري كل منهما عقد من سلطة السوق أو من البورصة يتضمن تسليم كمية من القمح من نوعية محددة في وقت معلوم، ويتم تبادل السلعة مقابل النقود في الوقت المحدد لقبض السلعة وليس عند العقد. العقد هذا يسبق قبض السلعة بوقت، لكن هذا جعل صاحب السلعة والبائع والمشتري يحتاجان إلى تقديم ضمان أو دفع مبلغ من المال على سلطة السوق، أو ما يعرف بالمقاصة، للتأكد من قدرة الطرفين على الوفاء بالالتزام. استمرت شيكاغو المدينة الرئيسية في الغرب الأوسط مركزا لهذا النوع من العقود، ثم حدث التطور الرئيسي فيها في أوائل السبعينات عندما افتتح مجلس إدارة سوق شيكاغو سوقا خاصة للتعامل بعقود المستقبليات. كان الباعث على عقود المستقبليات هو تذبذب الأسعار وعدم القدرة على توقع أسعار المستقبل بشكل دقيق. فلو أننا عرفنا سعر القمح بعد 6 أشهر بشكل يقيني لما كان لأسواق المستقبليات أي معنى، وتكون العقود المستقبلية نمطية، أي موحدة من حيث تواريخ الاستحقاق، ويتم تداولها بوحدات نقدية موحدة أو بمضاعفاتها. فمثلا يتم تداول العقود المستقبلية في الولايات المتحدة بوحدات نقدية تصل إلى 100,000 دولار أو مضاعفاتها، وتكون العقود بين مؤسسة المقاصة والبائع وبين مؤسسة المقاصة والمشتري، حيث تحتفظ مؤسسة المقاصة بسجلات تبين أوضاع المتعاملين في نهاية كل يوم، لأن أسعار العقود المستقبلية تتغير بشكل دائم. فإن كانت تحركات الأسعار قد أدت إلى زيادة حقوق الملكية في العقد، فإن هذه الزيادة تسجل لصالح المتعامل ويستلمها نقدا، وبذلك يتحقق الربح والخسارة يوميا عند ارتفاع أو انخفاض الأسعار. هذه خلاصة وجيزة لكيفية التعامل في المستقبليات. وإن كانت هذه العقود قد أصبحت معقدة للغاية في الوقت الراهن،
حيث تجاوزت دائرتها من السلع إلى النقود وإلى الخيارات وغيرها، لكننا لخصنا من العملية ما يمكن به فهم حقيقتها وتفاصيلها التي لا بد من معرفتها، لننتقل بعد ذلك لبيان حكمها في الشريعة الإسلامية. أما حكمها الشرعي فكل من له إلمام بقواعد الشريعة ومصالحها لا يشك بأنها محرمة، وذلك لما يأتي. أولا، أنها قائمة على بيع ما لم يملكه الإنسان، حيث أن العقد الواحد من عقود المستقبليات تجري عليه العديد من البيعات قبل أن يأتي وقت تسليم المبيع، وبيع ما لم يملكه الإنسان منهي عنه. فعن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، يأتيني الرجل يسألني من البيع ما ليس عندي فأبيعه منه ثم أبتاعه من السوق، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تبع ما ليس عندك. كذلك ما ورد عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل سلف وبيع، ولا شرطان في بيع، ولا ربح ما لم يضمن، ولا بيع ما ليس عندك. فاتفق لفظ الحديثين على نهيه صلى الله عليه وسلم عن بيع ما ليس عند الإنسان. هذا هو المحفوظ من لفظ النبي صلى الله عليه وسلم، وهو يتضمن نوعا من الغرر، فإنه إذا باعه شيئا معينا وليس في ملكه ثم مضى ليشتريه أو يسلمه كان مترددا بين الحصول وعدمه، فكان غررا يشبه القمار، فنهى عنه صلى الله عليه وسلم. أما البيوع اللاحقة التي تتم خلال مدة التسليم فإنها بيوع تتم قبل قبض السلعة المبيعة، وهذا لا يجوز. دليل ذلك ما رواه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اشترى طعاما فلا يبيعه حتى يستوفيه ويقبضه. ثانيا، من المخالفات القاضية بتحريم عقود المستقبليات أو الفيوتشرز أن تأخير قبض الثمن فيه مشروط في العقد، وتأخير قبض الثمن إن كان مشروطا في العقد فإن هذا العقد لا يجوز بإجماع الفقهاء. السبب الثالث الذي من أجله قال الفقهاء بتحريم عقود المستقبليات وهو مترتب على أن ثمن السلعة أو المنتج لا يدفع إلى البائع عند العقد، فيبقى الثمن دينا على المشتري، كما أن السلعة أو المنتج دين على البائع، فتصبح هذه المعاملة من باب بيع الكالئ بالكالئ أو من باب بيع الدين بالدين. وقد نقل ابن المنذر إجماع أهل العلم على أن بيع الدين بالدين لا يجوز. السبب الرابع الذي احتج به الفقهاء للقول بتحريم عقود المستقبليات هو الوقوع في الغرر والجهالة، حيث إنه من المتفق عليه أن تكون السلعة أو المنتج المباع موصوفا بصفات دقيقة، وذلك منعا من الوقوع في الشقاق والتنازع. فلو كانت المواصفات مجهولة أو غير واضحة بحيث تفضي للاختلاف بين البائع والمشتري فإنه حينئذ لا يصح البيع ولا بيع السلم حتى عند أحد من الفقهاء. وعقود المستقبليات وإن كانت مشتملة على المواصفات الدقيقة ببيان الدرجات، ولكن الذي يحدث هو أن البائع ربما يبين درجات مختلفة في العقد الواحد، ويكون الخيار بيد البائع في تسليم ما شاء من هذه الدرجات، حيث تسمح عقود المستقبليات بالتجارة في عدة درجات من السلع، وذلك لوقاية البائع الذي يريد تأمين ربحه من أن يتغلب عليه المشترون المخاطرون في مطالبته بتسليم درجة مخصوصة من السلع. السبب الخامس من أسباب عدم قبول العلماء لعقود المستقبليات وقولهم بتحريمها أن تسليم السلعة إلى المشتري لا يقع عموما في عقود المستقبليات، بل يكون الخيار بيد المشتري الأخير، إن شاء طالب بتسليم السلعة وإن شاء باعها على البائع مرة أخرى، ويقبل التصفية على أساس دفع الفرق بين سعري البيع والشراء. وهذا الأمر مشروط كما قلنا في عقود المستقبليات منذ أول الأمر، ولا شك أن مثل هذا الشرط مفسد لعقد البيع. وبهذا فإن الوفاء بالتزام العقود المستقبلية لا يقع بالتسليم الفعلي للسلع عموما، بل إن العقد يصفى فيما بين البائع الأول والمشتري الأخير في النهاية على أساس دفع الفرق بين سعر البيع وسعر الشراء، مما يدخل الربا في عقود المستقبليات. بناء على ذلك يرى العلماء المعاصرون تحريم عقود المستقبليات
أو الفيوتشرز والتداول بها، وذلك لأنها بيع دين بدين، وحقيقتها أنها مراهنة على فروقات الأسعار، وليس المقصود منها البيع والشراء الحقيقي، وهذا يعتبر نوع من أنواع المقامرة. هذا بالإضافة إلى استخدامهم للرافعة المالية، والذي يعد أيضا محرما لأنها تعد من أوجه الربا. لذلك نص قرار مجمع الفقه الإسلامي رقم 63 في دورته السادسة أن عقود الخيارات غير جائزة شرعا، لأن المعقود عليه ليس مالا ولا منفعة ولا حقا ماليا يجوز الاعتياض عنه، ومثلها عقود المستقبليات والعقد على المؤشر. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. وبهذا نكون قد وصلنا لختام حلقة اليوم، على وعد بلقاء متجدد نترككم في حفظ الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.